عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحيي الإخوة في باكستان، أحيي خصوصا علماءها الأفاضل والشعب الباكستاني بأسره، سائلا الله تعالى التوفيق، وأرجو أن يسعوا دائما إلى لم الشعب وجمع الكلمة ورأف الصدع وتأليف القلوب والتوحيد بين فئات الأمة، لتلتقي الأمة جميعا على كلمة سواء، وتتعاون على البر والتقوى، وتقف صفا واحدا أمام عدوها. أسأل الله أن يتم ذلك بمشيئة الله، والله تعالى المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجانا جحيم. بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميم. كتاب ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم، وأن يكونوا يدا واحدة، لأنه إذا حكموا كتاب الله وحكموا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا فلا بد من أن يتحدوا، لأن الكتاب العزيز والسنة النبوية الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم يدعوان إلى الوحدة وإلى الاتفاق ونبذ الفرقة والاختلاف. الأمة إذا اتفقت لا ريب بأنها ستعمل الكثير، ولكن إذا افترقت فإن البلاء سيحل بهم، وهذا هو الواقع الآن بسبب الخلاف والشقاق والفرقة بين المسلمين. وقع ما وقع للأمة الإسلامية، وطمع فيها عدوها والعياذ بالله تبارك وتعالى. فأوصي الكل بأن يتحدوا وأن يحكموا فيما اختلفوا فيه كتاب ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم. والخلاف في بعض المسائل الجزئية لابد من وجوده، فالصحابة رضوان الله تعالى عليهم الذين كان يخاف منهم القياصرة والأكاسرة قد اختلفوا في بعض المسائل الفقهية، لأن الكل يطلب الحق، ولكن تختلف الأنظار في بعض الأدلة. هذا يحمل هذا الدليل على الوجوب، وهذا يحمله على الندب، لأن هذا يرى أن هناك قرينة تصرف الأمر عن الوجوب إلى الندب، وذاك لا يراها صالحة لذلك، أو أنه لم يطلع على ذلك الدليل أو ما شابه ذلك. وهكذا في كثير من المسائل الخلافية. نعم، كانوا جميعا يحتجون بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن الأنظار قد تختلف في معاني بعض الآيات وفي معاني بعض الأحاديث، بعض المسائل، ولا بد أن يوجد أيضا، لأنه لا يمكن أن تتفق الأنظار في بعض المسائل بأنها تقتضي مثلا الوجوب أو الندب أو التحريم أراها، لأنها من الطبيعة أن تختلف وجهات النظر في هذه المسائل. لكن ما دام الكل يطلب الحق، وما دام الكل يحكم الكتاب، وما دام الكل يحكم السنة، فعلى هذا الفريق أن يحتمل ذلك الخلاف من صاحبه، لأن الكل يريد الحق ويطلب الحق، ولكنه في ظنه أن الحق في هذه القضية في الرأي الفلاني، وذاك يرى أن الحق في ذلك، فقد لا يقتنع هذا باحتجاج هذا الفريق، وقد لا يقتنع ذاك باحتجاج الفريق الآخر. فما دمنا الحاصل نرى أو نطلب الحق جميعا ونحكم الأدلة الشرعية، فعلينا أن نحتمل الخلاف من الفريق
الآخر، وأن نتعاون وأن نتفق وننظر نظرة إيجابية إلى بعض. وزالت الحدود وجاءنا جحيم. يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة. شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد شرفت عمان بزيارة الأخوة المشايخ الشيخ محمد الياس إلى عمان، ونسأل الله جل وعلا أن يلم الشمل وأن يرأب الصلع، وأن يجمعنا على كلمته وعلى طاعته وعلى مائدة القرآن، إنه على كل شيء قدير. كما ندعو الشيخ محمد أن يجدد الزيارة إلى بلده عمان، إلى بلده الثاني، وأن تكون هذه الزيارات جسور بين عمان وباكستان، بين البلد الثاني باكستان، وإنه على كل شيء قدير. وجزاكم الله. والحالة الأليمة إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة. شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة. إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة، ينسى بها الإنسان حياته الكريمة، ويفقد الإحسان وينحرم نعيمه. لجأت للخلاق ذي الرحمة العميمة، محسن الأخلاق في الناس أن يديم.